العزاوه والعزاويات، صباح الخير. البارح بالليل كنت داير live في تويتش، درت réaction على الفرده، رما واحد ال track من الالبوم ديالو، وفي في نصاصات الليل طرماو جوج تراكات اخرين، الطرمه ديال عبدوت وانطش والطرمه تاع بوقال. ماشي مشكل، تخيلوا معايا الليل كامل انا والدري، خصوصا الدري هو اللي تيمونتي، سهران انا وياه باش نقادو. نحط اليوم ثلاثة الفيديوهات في يوتيوب، كنت بغيت نحط ثلاثه. نوض انتم تنوض تلقى ال réaction هي كاينه، ولكن انتم فرده ضرب ناس يجي ماشي هو، ولكن غيكون label وداك السبيد، فهمتيني؟ ماشي مشكل. المهم انتم bloqué. الفيديو الثاني عشيري ها هو limité، يلا واحد اللي خدامه فيه monétisation اللي هو هذا ديال توني وانطش وهذا، فهمت ال plan؟ وما فيه هو انا ما عنديش المشكل، انا ما نربحش فلوس، زعما اني تكون ضربه ليا بالصفر ماشي مشكل، ولكن بالحمر تخرج لي على ال chaîne ديالي ونقدر اخويا، فهمتي، تضرب strike فابور. يعني تخيل معايا انت مثلا انت تبي تشري réaction، تبي تزها مع بنادم، فهمتيني، وتلقى مثلا التراكات بحال هكا مضروبين لك بهذيك éligible بالحمر. واحد القضية رويت لها مؤخرا بانه الروابا في المغرب فاش تيحطوا شي projet ولا فاش تيحطوا شي EP ولا شي مزيكا، بحال ما بقاوش بغاو بنادم زعما يدوي عليها ولا يعطي الراي ديالو عليها. راه خاصو يعرف بنادم بانه حنا راه جمهور وتختلف الاذواق، وفاش بنادم تيعطيك الراي ديالو على قبل شي track ولا تيعطيك الراي تاعو على قبل شي لعيبه، راه peut-être هذاك السيد fan ديالك، peut-être هذاك السيد، فهمتي، تتعجبو وبغى يقول لك بانه مثلا داك ال direction artistique انت اللي اتجهتي لها في هذاك ال track ما بلانش وماشي ديالك، ولا peut-être كنت تراجع عليك ال niveau تاعك، جمع راسك، فهمتيني؟ زعما راه عادي، بنادم تيحبك، راه تيقول لك بعض المرات تسمع اللي يبكيك وما تسمعش اللي يضحكك، فهمتيني؟ ماشي ديما اي track بنادم خرجو غادي يتوفق فيه. بعض المرات راه l'artiste ما تيتوفقش على حسب الظروف اللي تيعيشوها في الحياه، ولكن خصو يتقبل النقد ديال بنادم اللي تتصنت ليه، هذا زوين هذا خايب وعادي. راه ما يمكنلكش في حياتك كلشي ديرو زوين، ضروري بعض المرات تتزباليها. يعني فهمتي، هادشي تاع هادو ما يديروش ال réaction، ضرب هذا بحمره، ما عندكش الحق انا دير ليا كذا خويا ما. وفي الاخير اي واحد ما بغاش شي واحد يجي على ال track ديالو ولا، فهمتيني، حنا تنفهموا بانه مورا داك ال track كاينين تسجيلات، تمشي ستوديو، تتبدا، فهمتي، مورا ال micro ال répétition، تتعاود في الكوبليات، تتكتب، تيجي هذاك خونا داك ال beat maker تيدخل لك داك ال track في ال logiciel تاع خيزوه، تيتخيزوه فيه تما، تيزيد لك دوك الاناميم ودوك الاطابيل ودوك القراقش وداك السبيد، وتيزيه لك بالدرامس وداك السبيد، يعني من موراه خدمه، فهمتيني؟ ولكن داك ال track اخويا الا بغيتي تا واحد ما عطاك الراي تاعو، منين تسالي التسجيل تاعو قول يدوز لك في MP3 ولا USB وتصنت ليه في داركم وتلقوا في داركم. هذا الشيء اللي كاين، حيت اخويا une fois هذاك الشيء تحطو في ال public من حق اي واحد يجوجي، ومن عند حق اي واحد يقول لك كي جا. راه ممكن انا التراكات اللي تنتصنت لهم ماشي هما تتصنت لهم انت وتتصنت لهم هذا، كل واحد والذوق تاعو الموسيقى، وكل واحد اش من rappeur عزيز عليه، ولكن عندي الحق نقول لك واش زوين ولا ما زوينش، عادي فيهم.